السلام عليكم. في درسنا الثاني من تعلم العزف على آلة الطنبور أو البزق. درسنا اليوم راح يكون مقسم لقسمين. القسم الأول هو الحديث عن العلامات الموسيقية كاملة، والقسم الثاني راح يكون مخصص لأحد التمارين اللي راح نبلش ناخذها. كل درس راح يكون فيه تمرين، هو تمرين للأصابع، تمرين لحركة الأصابع، تمرين لكيفية مسك. في الدرس الماضي تعرفنا على العلامات الموسيقية، قلنا أن الدوزان هو عبارة عن دو فا دو اللي راح نشتغل عليه، وكمان حكينا انه ناس تانية بتدوزن دو صول دو. حاليا هو دوزاننا دو التحتاني، فا النصاني، دو الفوقاني اللي هو الدوزان العالمي. حكينا انه العلامات بلشوا من الفاضي هو الدو، ري، مي، فا، صول، لا، سي، دو. حكينا انه هاي العلامات هي موجودة بالموسيقى العالمية ومعروفة للجميع. طبعا الصول اعتبارا من الدو ري مي فا صول لا سي، هي بيقابلها من الأحرف الأجنبية اللي هي بتبلش من ال C D E F G A B. هاي العلامات اللي راح نشتغل عليها. طيب هلا نحن حكينا انه هاي العلامة هي النص اللي هي اما الدياس او البيمول، يعني ما يقابلها بالغربي الفلات والشارب، وحكينا عن كمان العلامة الأساسية اللي هون. طيب شو بالنسبة لهي؟ هاي العلامة هي اللي بتميز موسيقانا الشرقية. طبعا إذا حسبنا هون في عنا بعد كامل اللي هو زمن. البيمول أو الدياس بيقسم الزمن للنص، هذا النص كمان مقسم لنص عن طريق هي، فهون حصلنا على ربع بعد اللي نحن بنسميه النصف بيمول. النصف بيمول حصرا هو النصف بيمول، فهي اللي بتميز موسيقانا الشرقية. فعازف الجيتار ممكن يعزف بهالشكل أو بهالشكل، ولكن ما ممكن يعزف بهذا الشكل. هاي العلامة ما بتطلع معه إلا إذا تلاعب بحركة أصابعه، ما راح يجيبها الدقة. العلامات الموجودة عنا هي طبعا هون اللي هو الري أو الدي، في هون هي الري نصف بيمول. حكينا هون اللي هي الري دياس أو المي بيمول، في عنا هون المي نصف بيمول. كمان اجينا على علامات مي فا دياس أو صول بيمول، هون الصول نصف بيمول، صول دياس، اللا نصف بيمول، صول دياس أو لا بيمول، اللا نصف بيمول، لا سي بيمول، سي نصف بيمول، سي، دو، وهلم جرا بترتيب العلامات. الموسيقى الشرقية هي العلامات اللي بتميزها عن الموسيقى الغربية. طبعا نحن كمان في عنا عم نعزف عجم، عم نعزف نهاوند، عم نعزف كرد، واللي هي العلامات المشتركة بين الموسيقى الشرقية والغربية. ولكن لما عم نجي بدنا نعزف البيات، السيجا، الراست، الصبا، هي العلامات مش موجودة في الموسيقى الغربية. آلة البزق أو الطنبور هي آلة سهلة جدا، يعني أنت لما عم تمسك الزند ما في داعي إنه أنت يعني تدور على طريقة معينة، خلاص هي عصاية وأنت شايلها بإيدك بهاي الطريقة. يعني مثلا كانت موجودة على الأرض هيك أنت شلتها هيك دغري قلبتها. النقطة الوحيدة اللي هي مهمة هي المنطقة اللي هون، تمام. العصاية من هون أو الزند من هون بيكون فايت فيها بهالشكل، تمام، بهاي الشكل. في شغلة مهمة، نحن لما بنحط الإيد أو الإصبع السبابة على أي علامة كانت، طبعا هي شايفين دايما هي بين العلامة والفرس من هون، الإبهام لازم يكون ورا العلامة، مش فوق العلامة أو مش بعدها، مشان يكون في مرونة بالحركة. تمرين اليوم هو عبارة شو رح نعمل؟
رح نحط هاي الإصبع هون بين العلامتين، ناخد أول إصبع بهاي الطريقة على العلامة الأولى، علامة تانية، ثالثة، رابعة. تمام. هون الريشة اللي بتمسكوها بالطريقة اللي انتم تلاقوها مناسبة، هي هيك بتنحط على الإصبع والإصبع الثاني فوقها. رح يكون في عنا الحركة الأولى اللي هي لتحت، العلامة الثانية لفوق، تحت، فوق، تحت، فوق، تحت، فوق. وهي الحركة ممكن نحن نعملها بكذا مكان. يعني شايفين لما عملناها هون الإصبع الصغير يعني اللي هو شايفينه يعني رجع، كان في بعد بينه وبين البنصر. هلا نحن إذا جينا وأخذنا العلامة من هون، أخذناها من الفا، شايفين راح تكون في مسافة بين السبابة والوسطى، بين السبابة والوسطى، ما بينما الإصبعين الثانيات راح يكونوا قراب من بعض. شايفين بهاي الطريقة. وكمان نفس الحركة بالنسبة للريشة.